ciao a tutti come state طلاب الصف الثاني الثانوي، ازيكم عاملين ايه؟ الفيديو دوت ملخص للوحدة الأولى عشان امتحان الشهر. من الآخر عايزينك تقفل الامتحان. هندي حاجات باختصار من خلالها تقفل الامتحان بتاع الشهر بإذن ربنا. امتحان الشهر عبارة عن ايه؟ هو عبارة عن تلت منهج الإيطالي الوحدة الأولى بالكامل. اوكي؟ ممكن بعض الإدارات تزود حتة من الوحدة التانية بس بنسبة يعني لو كانت 99% مش تحصل، هيبقى تركيزك على الوحده الاولى بس. طب الوحده الاولى بتتكلم عن ايه اصلا؟ قال لك الوحده الاولى بتتكلم عن حروف الجر. ليه بروتسيوني حروف الجر. طيب حروف الجر احنا عارفين ان الدرس ده سهل وجميل جدا وخدنا عنه خلفيه في اولى ثانوي وشرحناه تفصيلي في الحصص على المنصه وظبطناه وحلينا عليه بتاع 500 جمله، يعني احنا ظبطنا الدنيا معاه. ولكن النهارده هنعمله بعجاله بريفيجن سريع كده عشان نعرف نحل الامتحان وما نكونش ناسيين حاجه. طيب في الجمله اللي كنا بنقولها دايما حروف الجر في اللغه الايطاليه ليست لها معنى محدد. يعني ايه؟ يعني حروف الجر ما اقدرش اقول لك حرف الجر ان مثلا معناه في. الجمله غلط 100%. ليه سيدي الفاضل؟ قال لك ان جمله حرف الجر معناه في، اذا انا اقتصرت استخدامات حرف الجر ان على معنى في، والكلام ده مش صحيح لان ممكن اجيب لك حرف الجر ان مره في جمله بمعنى في ومره جمله بمعنى الى. طب اقولها ازاي؟ قال لك حرف الجر ان ياتي بمعنى في. تفرق معلش ايه كلمه ياتي بمعنى في واحتمال ياتي بمعنى الى. طيب اذا انا ما بحلش حروف الجر بالمعنى. امين، انا كده اقتنعت. يبقى حروف الجر ما بتتحلش بالمعنى نهائيا. امال بحلها بناء على ايه؟ قال لك ولكن لها استخدام محدد. يبقى ايه الشيء المتحدد؟ حرف الجر بحله بناء على ايه؟ على الاستخدام. يعني ما بحلش بالمعنى، ما بحلش بالمعنى، بحل بناء على الاستخدام. جميل جدا. طب حروف الجر عددهم كام؟ قال لك عندي 8 حروف جر. في حروف جر بسيطة وحروف جر مركبة. تعال نشرح الموضوع دوت بتأني بحيث ان نفهم اكتر. قال لك هم 8 متقسمين 3 و5. تمام. ال3 بنقول عليهم حروف جر بسيطة. ال5 حروف جر مركبة. صح كده؟ صح. طب ايه هم البسيطة وايه هم المركبة؟ قال لك البسيطة هم كن وترا وفرا، بنعتبرهم حرف واحد. ترا وفرا وبير. جميل جدا. ال5 ودي ودا وإن وسو. دي دا إن سو. طب يعني ايه الفرق ما بين حروف الجر البسيطة وحروف الجر المركبة؟ حبيبي انت درست كيمياء صح؟ قال لك حرف الجر، قال لك المركب في الكيمياء اللي انت درستها دي في اولى ثانوي او ثانيه ثانوي لو كنت علمي يعني. المركب عباره عن ايه؟ قال لك عشان اشاور على ده واقول ان هو مركب لابد ان يتكون من عنصرين او اكثر. صح؟ يعني جبت حاجه على حاجه حطيتهم على بعض تلاقي لي حاجه مركب. صح؟ هو ده المركب. عنصرين بس عندي. ايه؟ قال لك هتحط حاجتين على بعض. ايه هما الحاجتين دول؟ حرف الجر زائد الارتكولي ديمونستراتيفي، ادوات التعريف. ادوات التعريف يعني حط حرف الجر على ادوات التعريف يطلع لك حرف جر مركب. اما حروف الجر البسيطه فبيحصلش فيها كده. طيب التركيب ده بيتم ازاي؟ قال لك التركيب ده بيتم لو خدت مثلا حرف الجر على سبيل المثال زائد اول اداه تعريف هي ال، نشوف الناتج هيطلع ايه. زائد لو ونشوف الناتج هيطلع ايه. زائد ال ابوستروف شوف الناتج هيطلع ايه. زائد لا ونشوف الناتج هيطلع ايه. زائد اي ال ابوستروف مش هكتبها تاني وشوف الناتج هيطلع ايه. نكمل هنا. زائد اي كتبناها يبقى لي. عارف ليه؟ انطقها صح. قلت لك عشان تنطقها صح فكرتك بايه؟ فكرتك بفيلم محمد هنيدي في فيلم فول الصين العظيم. هو كان بينده للبنت الصينيه ازاي؟ يقول لها يا لي. عارف لي دي؟ هي دي.
يبقى اسمها ايه؟ لي. يبقى زائد لي، ونشوف الناتج هيطلع ايه. زائد لي، ونشوف هيطلع ايه. طيب جميل جدا. شوف الدمج ده هيتركب ازاي. انا كل اللي عملته حطيت حرف الجر زائد ادوات التعريف. صح. كنا بنحذف ايه؟ كنا بنحذف الاي. ليه؟ تخفيفا للنطق. يبقى زائد ال تبقى ال. حذفت الاي ليه؟ تخفيفا للنطق. وكنت فكرتك بحاجه صغننه كده، وقلت لك لما جينا خدنا قواعد النطق زمان قلنا ان هو الشخص الايطالي دلوعه شويه. الحرف ده مثلا اللي اسمه كي سماه كابا. ليه؟ عشان هو دلوعه شويه، صح؟ فاللي ما رضيش يقول كي حرف الكي وسماه كابا هيقول لك ايل. لا، يبقى ال. تبقى ايه؟ ال. ليه؟ نطق فيها موسيقى تخفيفا للنطق. بعد كده قال لك ايه؟ هتبدا بالال. هنضاعف ال تبقى الو. بص فيها نغمه ازاي؟ لو الا بوستروف الا بس ما تقولهاش زي هلباوي. فاكر فيلم امير البحار كان بيقولها ازاي الراجل؟ الا. هي دي الا. طيب هنا هنجمع بس تبقى اي. هنا الي فيها بدأ بحرف ال. لا، يبقى لي. هنا ال. بس كده. عرفنا الدمج بيتم ازاي؟ بيتم ازاي؟ قال لك هات حرف الجر زائد لو بدأ مع ال بحذف الاي. حذفت الاي ليه؟ تخفيفا للنطق. هبدأ بالال هنضاعف ال تبقى الله. الله بصرف الله. غير كده بجمع بس. شكرا، خلصت. حاجة تانية ايه؟ قال لك حرف الجر ان طلعت زي ما هي. ان ما تطلعش ان زي ما هي، امال تطلع ايه؟ قال لك حرف الان عند الدمج بيتحول لني، وحرف الجر دي عند الدمج بيتحول لدي. بس شكرا، خلص الكلام. دي كده حاجه كده انا قلتها بسرعه. احنا بنشرحها بتفصيل اكتر من كده بس مش وقته، عشان احنا دي مراجعه. لو عايز شرحها تفصيل ابقى ارجع للمنصه تاني. طيب جميل جدا. انا عرفت الكلام الجميل اللي انت قلت لي عليه ده. بحل ازاي؟ قال لك انت بتحل بناء على الاستخدام. خلاص فين؟ انا بحل بالمعنى؟ لا، بحل على بناء على الاستخدام. ادام بحل بناء على الاستخدام، تعالى الخص لك حروف الجر. انا مش هشرحها، امال هيحصل ايه؟ هلخص عشان اعرف احل بس. انت عارف انك هتحل بناء على الاستخدام. طيب جميل جدا. من ضمن الملخصات انا عندي فعل فينيري بمعنى ياتي، يجي وراه حرف الجر ده معناها انا في المكان وهمشي منه. طيب جميل جدا. قال لك في وجود بارتيري، فعل بارتيري بمعنى يرحل. قال لك بارتيري يجي وراه حاجه من الاثنين، لا ده لا بير. افرق ما بينهم ازاي؟ كنا بنفرق ما بين الاثنين. قال لك لو في اداه هنا بعد النقط، في لقيت اداه قدامك خد بير. ماشي. ايه تاني؟ قال لك طبعا في 14 مكان بياخدوا ان. 14 مكان بياخدوا ان. ايه هما؟ كنا حفظناهم مع بعض. قلنا عندي اهم كلمه بيبليوتيكا مكتبه، وعندي اوفيتشو مكتب، وعندي تشنترو، وعندي مونتانيا، وعندي كامبانيا، وعندي بريستاريا، والخ من الكلمات الكتير اللي عندي. هم 14 كلمه بيجي قبليهم حرف الجر ان. بأداة ولا من غير؟ بدون أداة، بس لو حددتها بأداة. هنفهم الموضوع لو حددتها بعد شويه، بس دقيقتين بالظبط. طيب ايه تاني؟ قال لك عندك شخص، لقيت اسم شخص. لقيت ايه؟ شخص. مالها شخص؟ قال لك شخص تتوقع حاجه من دول. ايه هي؟ لحرف الجر ده يجي بمعنى عند. انا رايح عند ماريا، انا رايح عند فلان. شخص او مهنه عامه، ماشي؟ بس طبعا شخص بدون اداه، ولكن مهنه باداه. في ملخص معمول لك حاجه فخم من الاخر يعني. طيب ايه تاني؟ قال لك شخص اختار ده. لا، مش كل الاسباب. ايه؟ ممكن تبقى دي، ممكن تبقى كن. ده او دي او كن، لكن ما ينفعش تبقى بير.
ينفعش تبقى ان، ما ينفعش يبقى مع اسماء الاشخاص. يبقى ده دي كن، دول يجوا في بالك. لكن حاجه تانية لا، لقيت واحده فيهم خلاص شكرا. طب كن تاتي بمعنى مع، ده عند فلان، انا رايح عند فلان، انا رايح مع فلان، تبقى مع كن. دي لا بنة يا علي، القلم بتاع علي، بتاع اضافه او ملكيه. بس كده. طيب طبعا الكلام ده اتوضح كله طريقه كلاسيك. ايه تاني؟ قال لك لو عندي فينيري، احنا قلنا بيجي ورا ده، بس في حاجه ممكن ما يجيش وراها ده مع فينيري، ايه هي بقى؟ قال لك فينيري لو جاي وراها نقط ولقيت بعد كده ضمير تو ايه نوي ايه، طبعا لا تو نوي فوي، اي حاجه من الحاجات ديت، هنا نحط كن، نحط كن، نحط ايه؟ كن. ماشي. ايه تاني؟ قال لك كمان عندك الدول بتاخد ان، ماشي، بس لو سبقت بفينيري تبقى ده، لو سبقت ببارتيري تبقى بير او ضاع على حسب. ماشي. ايه تاني؟ المدن تاخد بأداة ولا من غير؟ قال لك الدول مع ان بدون أداة، بس لو حددت بأداة هنفهمها. المدن بدون أداة، ولكن واحدة بس اللي بأداة، هي ايه؟ كايرو، تبقى الكايرو، الكايرو. ده ملخص، انا هعدي على حروف الجر تاني دلوقتي من الملزمه، متقلقش، بس ملخص كده بنعمله مع بعض وهرجعه لك في ثواني دلوقتي عشان لما نيجي نحل. طيب ده بالنسبه لدول. ايه تاني؟ وسائل المواصلات. لو لقيت وسيله مواصلات قدامك، اختار حاجه من دول، لا ان لا سو يكن، ان او سو او كن. الفرق ما بين التلاتة، لقيت التلاتة يا عم. قال لك ان بدون اداة واستحالة تيجي باداة، سو وكن باداة. الفرق ما بينهم؟ قال لك ان سو تيجي مع فعل صليري، فعل ايه؟ صليري، لكن كن مش محتاجة صليري. حلو. ايه تاني؟ قال لك عندك كمان بعد دول كده ما خلصوا، حرف الجر بلاش لو لقيت فعل مصدر، فعل ايه؟ مصدر يعني اخره اري او ايري او ايري، اختار ايه؟ قال لك ما تفكرش غير في حاجتين، فعل حرف جر او بير، او بير. وغالبا هتلاقي بس لوحده في الاختيارات، بس انا هعتبرك لقيت الاثنين. اتعامل ازاي؟ بسيطه، هنبص قبل النقاط في الحته الجميله دي، لو لقيت فعل انظاري الاثنين ينفعوا، ما لقيتش انظاري خد بير. طب لقيت انظاري والاثنين ينفعوا، اتصرف ازاي؟ بسيطه، هتبص برضو في الحته الجميله دي، لو لقيت جمله كامله هتبقى بير. يعني ايه جمله كامله؟ فاعل مفعول، لكن لقيت فعل بس تبقى بس كده. وضحناها طبعا وقلنا ده للتعليل وده للسبب، وضحناها توضيح محترم، انا بجيب لك من الاخر بس. ماشي. ايه تاني؟ كمان عندي ترا وفرا. ترا وفرا يأتوا بمعنى خلال أو بين، خلال أو بين، صح كده؟ طيب خلال أو بين، المدرسة تكون بين المسرح والاستوديو، فلو لقيت مكان ونقط ومكان ومكان ما بينهم أو تبقى ترا أو فرا. طيب بلاش كده، لقيت فترة زمنية وغالبا كلمة مينوتي، نقط هنا ترا أو فرا، صعبة. عندك كمان سو تأتي بمعنى فوق او على، او فوق او على. اقول ايه؟ لابينا ايه؟ سالتافولو، على الترابيزه. طب ايه تاني؟ قال لك كمان عندك الساعات لو انا عايز اقول الساعات طبعا بتاخد حرف الجر
مع اونا تبقى ال ابوستروف، وباقي الساعات كلها مؤنث تبقى الي. وفي وجود كلمه ميتسو جورنو وميتسو نوتي تاخد بدون اداه. ايه تاني؟ لو عايز اقول المحل بيفتح من 3 ل 5 اقولها ازاي؟ النجوتسو ابري 3 ده رقم اللي هي ساعه، احط قبلها حرف جر ايه؟ اقول دالي الي، يبقى دالي 3 الي 5. بس كده، ده ملخص في ثواني اهوت الاسئله بتاعت حروف الجر. تعال نعيد عليها تاني بس بطريقه تانيه، الحاجه تبقى مفروضه قدامك مش بالمنظر ده. ده كده من الطالب اللي هو كان مذاكر بس كان ناسي شويه حاجات او anyway. تعالى بس نرفش عليهم تاني، لعل وعسى يكون في طالب اصلا اول مره يسمع الكلام ده. حرف الجر ياتي مع الدول، دي اهم الدول: امريكا، ارجنتينا، استراليا، برازيل، تشاينا، ايجيبتو. وسالت سؤال قبل كده قلت لك ليه مصر هي الدوله الوحيده في العالم اللي لما تروح اوروبا بيقولوش عليها مصر، بيقول لك ايجيبتو، ايجيبت. وجاوبناها في المحاضرات فهمتها لك. فرنسا، جرمانيا، ايطاليا، ماروكو، وهكذا. سيبك من الملحوظه دي بقى، ملحوظه لا. اهم وسائل المواصلات: ترينو، مترو، موتو، ماكينه. سيبك من مترو ما بديش اصلا. اوتوبوس، بولمان، تاكسي، ايرو، بتشيكليتا. واحيانا بيبقى اختصارها اول 4 حروف بس. دي حته بتاعت ساليري، ساليام وصول اوتوبوس. كمان عندي ال 14 مكان، هم دول ال 14 مكان: تشانترو، وكلمه فاكانزا، فارماتشا صيدليه، فاكانزا اجازه، تشيتا مدينه، كامبانيا ريف، مونتانيا ديستوتيك. اي اختصار لكلمه، اي كلمه اخرها تيكا عامه تبقى من ال 14 مكان تاخد ان. بيتساريا 2 زيتا ورا بعض 2 اوتيس يبقى بيتساريا. باليسترا، بيبلوتيكا، ليبراريا، وبيتشينا، وفيتشو، بليتاريا. لان حرف الجي وراء اللي فما يتنطقش. طيب دول 14 مكان. طبعا لو اتحددت بأداة، يعني ايه اتحددت؟ بص يا حبيبي، اختصر بس الكلام عشان احنا تعبانين ومعظم الطلبة اصلا عندها زهايمر. موضوع التحديد ده بيتم ازاي؟ قال لك لقيت كلمة، لقيت ايه؟ كلمة. انا طالب غلبان وعلى قدي فايه ننجز. ادي جالي نقط وعايز اعرف ايه دي متحدده ولا كلمه اهو، ما قلتلكش الدوله ولا كلمه، وعايز اعرف دي متحدده ولا ايه. قال لك لو وريت وراها حرف الجر دي تبقى متحدده، سواء دوله، مدينه، اي حاجه تبقى متحدده. واي حاجه بتتحدد بتيجي باداه. شكرا، خلصت. اي حاجه بتتحدد في الحروف الجر بتيجي باداه، قاعده ثابته. يبقى كده كلمه وراها حرف الجر دي تبقى متحدده تاخد اداه في كل حروف الجر. جميل جدا، ده امر سهل. اروح المكتب، انهي مكتب؟ معرفش، يبقى بدون اداه اللي مش متحدد. انا اذهب الى المكتب بتاع ابي. بتاع ابي، يبقى كده دي متحدده تيجي باداه للابوستروف. يقول لك بعضو ان ايطاليا، اذهب الى ايطاليا. دول مع حرف الجر ان بتيجي بدون اداه فان ايطاليا. لكن لو قلت بعضو ايطاليا نقط ايطاليا دي السود جنوب ايطاليا، انا حددت جزء من ايطاليا، حددت اذا كده لابد انها تيجي باداه، لان انا عندي قاعده ثابته بتقول اي حاجه بتتحدد في حروف الجر تيجي باداه. دي شهور وفصول السنه، سيبك منها مش هتجيلها في الامتحان اصلا دلوقتي. الاماكن كلها مع حرف الجر تاتي باداه ما عدا 5 اماكن دي ياتوا بدون اداه: كازا، سكولا، تياترو، ليتو، اونا فيستا. بس اللي لو اتحددوا يجوا باداه. اهم المدن: روما، فرنسا، باريس، ميلانو، فينيسيا، لندن، نابولي، بروتشا، برشلونه، تورينو، باري، كايرو. كايرو الوحيده اللي بتاخد اداه بالنسبه لمنهجك. في حاجه تانية بس انا هلتزم بالمنهج يعني. طيب حروف فعل المصدر او بير، انا هنا كاتب بس لوحدها، وبير هتلاقيها لوحدها بس انا ضمتها لك. فعل مصدر ما تفكرش غير في بير، خلصت. ما تفكرش غير في وبير. لقيت فعل مصدر قدامك ما تفكرش غير في وبير. تمام، جميل جدا.
وده قلنا فار سبيس معناه يعمل شوبينج، طبعا فعل مصدر فاخدت حرف الجر لان قبلها انضاري بكلمه واحده يعني مش جمله كامله. الساعات قلنا ال ابوستروف، والساعات كلها مؤنث تاخد الي، في وجود ميتس وجيرن وميتس نوت ياخد بدون اداه. عايز اقول المحل يفتح من كذا لكذا تبقى ضلي قولي ضلي الي. ده مع فعل فينيري او بارتيري، وكمان تورناري بمعنى يعود بيجي معاهم برضو، وساعات الريباري معاهم برضو، بس دول اكتر حاجه بيجوا هما الاثنين. كانت اي حاجات تانية انا مقضيتها في الحصه. لو لقيت دي دوفيسي طبعا هنا عند، لكن دي دوفيسي اصل الشيء كاين ما باخدش مع دي دوفيسي امال باخد ايه؟ باخد دل. ليه؟ في وجود دي دوفيسي دي رد بدي، دي رد بدي. القلم بتاع فلان يقول له ايه؟ لا الليبرو ايه؟ دي علي. الكتاب يكون بتاع علي. بتاع فلان يبقى حرف الجر دي. بير عكس الاختيار الاولاني او الاستخدام الاولاني لحرف الجر ده، واتكلمنا في الحته دي قبل كده. كن فلان وسائل المواصلات قلنا فيها ده يبقى ايه؟ ترى فراغ خلال او بين. التافولو الترابيزه تكون ايه؟ خلال او بين البورتا لابورتا الباب والفينيسترا بتاعك اللي هو الشباك. خلال يومين هرحل لروما. خلال يومين فتره زمنيه، فاخترت ترا او فرا. سو قال لك سول تافولو. الريفيستا يعني ايه ريفيستا؟ على ريفيستا قلنا اللي هي مجله تكون على التافولو بتاعتك الترابيزه. سو البانكو تشي سونو مولتي ليبرو على المقعد ايه؟ يوجد كتب كثير. على او فوق يبقى هستخدم سو. في حاجه تانية ممكن تجي لك، او بمعنى اصح 4 حاجات تاني هكتبهم في الحته الجميله دي كده. ايه هما؟ ممكن اقول لك بيدي. مين بيدي دي؟ بيدي ديت في مقطع اسمه ابيدي معناها سيرا على الاقدام، فلما تلاقي بيدي حط قبلها حرف الجر ايه تاني؟ قال لك لو لقيت فيها كافور، فيها اي بتنجان من الاخر، اي اسم فيها اي حاجه خد معاها حرف الجر ان بدون اداه. شرحناها ليه قبل كده. وكل حاجه احنا بنقولها ليها سبب، مفيش حاجه بتبقى كده وخلاص، مفيش حاجه اسمها احفظ كده وخلاص، كل حاجه ليها سبب. بس اختصارا للوقت عشان الحصه دي ما تبقاش طويله مش هقدر ان انا اشرح كل حاجه تفصيليه. احنا عملنا الكلام دوت في حصتين قبل كده. حروف الجر كانت حصه لوحدها اصلا. طيب ايه تاني؟ قال لك قناه تشينكوي. تشينكوي لما تلاقي كلمه قناه تشينكوي حط سو بدون اداه. كفايه دول. قناه تشينكوي حط سو بدون اداه. انت كده تعرف تحل حروف الجر. تعرف تحل حروف الجر طيب جميل جدا. هنعمل ايه دلوقتي؟ هنحل امتحانين على الوحدة الأولى عشان نضمن إن احنا نقفل الامتحان بتاع الشهر. كتاب النوفا صفحة 51 الامتحان الأول. بيقول لك ايه القطعة الأولى؟ مع إن مش هتلاقي قطع في امتحان الشهر في معظم الإدارات، بس أنا هشتغل الامتحانات كاملة زي امتحان الترم بالظبط عشان تبقى انت متأمن من كل شيء. امتحان الشهر المفترض هيجي ازاي؟ هيجي 3 أسئلة مواقف ب6 درجات، و6 أسئلة جراماتيكا يبقوا كده 12 درجة، و3 درجات على الإيميل، 15 درجة امتحان الشهر. دي توزيعته، أنا بقولها لك من دلوقتي أهو، ماشي؟ يعني مش هيبقى فيه قطع ولا يبقى فيه تيمة، لا. معظم إدارات مصر هتمشي كده. ماشي. قطعة بيقول لك باولو ودينو وكيارا واليسيا، دول 4 أشخاص نكتب فيهم 4. ماشي، مالهم بقى؟ سونو مولتو اميتشي، يكونوا أصدقاء قوي. مانون امانو، لكن ما بيحبوش ايه؟ فاري ستيس. يعني ستيس اهتمامات او نفس الشيء، نفس الاشياء، او ما بيحبوش فاري ان يفعلوا نفس الاشياء، عشان ترجمه تكون دقيقه بس.
أليسيا بتفضل ايه بقى؟ اسكولتاري لا موسيقى، بتحب تسمع موسيقى. كيارا بتفضل قراءة الكتب والريفيستي والمجلات. باولو بيحب يلعب كرة قدم كالشو. اوجي اي دومينيكا اليوم يكون الأحد. وأليسيا دعت أصدقائها، دعتهم لفين؟ فينيري فعل فينيري يعني يأتي، إن هم يجوا فين بقى؟ alla sua casa منزلها per passare عشان ياخدوا التيمبو ليبرو insieme. يعني ايه؟ عشان ياخدوا ده اللي بصار بمعنى يقضي مهم. التيمبو ليبرو وقت الفراغ، وقت الفراغ معا. insieme معناها معا. tutti accettano يعني كله وافق على الدعوة دي أليسيا بتاعت أليسيا. تراني كيارا بركي أبيتا لونتانو، ولكن كيارا بس ايه عشان بيتها ايه بعيد، هي الوحيدة اللي ما نفعتش. باولو una appuntamento. باولو معاه موعد مع مين؟ مع الواد دين. الساعة كام؟ 10:30 الصبح. بيرساليري عشان يطلعوا مع بعض عند أليسيا. عرفت حرف الجر فرق ازاي في المعنى؟ عند أليسيا. ما ولكن دينو ماله دينو؟ اون ريتاردو يكون متأخرا. بركي عشان جوكا اونلاين بيلعب ألعاب اونلاين. كون ارجي جوكي على الانترنت بوينت في السايبر يعني. يبقى هو اتأخر على صاحبه عشان قاعد في السايبر بيعمل ايه؟ بيلعب ألعاب اونلاين بلاي ستيشن بقى وهكذا. أول سؤال أو نشوف الأسئلة. أول سؤال بيقول لك إيه؟ كم شخص هيذهب عند أليسيا يوم الأحد؟ سؤال ذكي، السؤال ده ذكي بصراحة. ليه؟ لأن أليسيا إحنا عندنا هنا كام واحد؟ 1 2 3 4. أليسيا بره الموضوع يبقوا 3، لكن هو قال لك هنا إن في حد مش هيجي يقدر يجي اللي هو كيارا. يبقى كم شخص؟ 2 بيرسون، لأن هو استثنيت مين؟ البت كيارا. تراني كيارا perché abita lontano. طيب حلو جدا. Gli amici passano questo fine settimana. ده يعني ايه؟ يقول لك الأصدقاء يقضون هذا الأسبوع عند أليسيا. يا جدع في أسهل من كده. يبقى ده شخصين وده عند أليسيا. هنا باولو قلت لك موعد مع دينو الساعة كام؟ في منتصف الليل؟ في منتصف النهار؟ قبل منتصف النهار؟ بعد منتصف الليل؟ لا قبل منتصف النهار، لانه كانت 10:30. منتصف النهار الساعة 12. بس الأسئلة بتيجي ازاي؟ في وقت الفراغ بتاع دينو بيفضل ايه الواد دينو؟ يلعب. جوكار دينو بيحب يلعب. تعال نشوف كان بيلعب ايه. دينو أليسيا موسيقى، وكيارا بتحب تقرأ كذا، وباولو كان كذا. يبقى هو كده بيحب يعمل ايه؟ يلعب فيديو جوكي. يبقى اختار فيديو جوكي مش كالشو. فيديو جوكي اللي هي رقم ايه. بس كده. دي كده القطعة الأولى. تعال نشوفه في القطعة الثانية. القطعة الثانية عندنا لا دومينيكا جلوريا. يوم الأحد جلوريا نون فا سكولا، ما راحتش المدرسة. إيفا تانت كوزي، وعملت أشياء كثيرة. لا ماتينا ستوديا، في الصبح ستوديا درست. وعملت سيرش على عشان تعمل الواجب بتاع الإيطالي. عملت سيرش كده. اسكولتا لا موسيقى، سمعت الموسيقى، وكمان لعبت على الكمبيوتر. كل ده عملت الصبح. قال الساعة 11 اون دوديتشي ليه هي يجب ان كونتراري سوي اميتشي، يجب ان هي تقابل باولو وصوفيا، اصحابها باولو وصوفيا ان تشنترو في وسط المدينه بين انداري انسيامي عشان يروحوا مع بعض فين بقى؟ على السينما. ده الصبح.
ما قالش 11، ممكن الساعه 11 تبقى بالليل، ما حددش الساعه 11 كام. يعني 11 الساعه 11 دي الصبح ولا بالليل ما نعرفش. هي الصبح عملت 1 2 3 ويقول لك الساعه 11 هتقابل الاثنين دول عشان خاطر تروح معاهم فين؟ السينما. Le due ragazzi البنتين aspettano ينتظرون باولو فينا قال لي الساعه كام؟ 12. ولكن هو لم يصل انون ايه ريسبوندي على التشيلولار، وكمان ما بيردش على التليفون. خلع يعني. البنتين مستنيين هو ايه؟ خلع. لورو سونو هم يكونوا molto tristi حزناء شويه. e decidono di andare da soli al cinema. يعني ايه الكلام ده؟ هيروحوا السينما، يذهبوا da soli لوحديهم السينما. poi ثم vanno يذهبون a mangiare ياكلوا جيلاتو ايس كريم. باولو manda a loro un messaggio بعت لهم رسالة أو وضع الرسالة ليهم مسج بير ديري قال كي نون بو فينيري إن هو مش هيقدر يجي بركي أونا بارتيتا دي كالش. عنده كرة قدم بقى. شفتوا الشباب ممكن يكنسل أي حاجة عشان المباراة، صح؟ مولتو امبورتانتي طبعا، زي مباراة الأهلي والزمالك كده، الأهلي لما فاز هي حاجة تتكنسل يعني. طيب الأسئلة بتاعتنا. Gloria deve incontrare i suoi amici. جلوريا يجب أن قابلهم فين؟ الشنترو في وسط المدينة. يبقى خارج المنزل، في منزلها، في المدرسة، في السينما. لا، هم هيتقابلوا في وسط المدينة عشان يروحوا السينما، صح؟ يبقى خارج المنزل. تقوليش عشان يروحوا في السينما، هم مش هيتقابلوا في السينما، هم هيتقابلوا في وسط المدينة عشان ياخدوا بعض ويروحوا السينما. تمام؟ جلوريا صوفيا انتظروا الواد مين؟ باولو ان تشنترو اهي في وسط المدينه بير لمده قد ايه؟ ميعادهم 11 صح؟ هو وقعدوا يستنوا لغايه 12، يبقى قعدوا ساعه مستنيينه صح؟ يبقى اورا مش قعدوا 11 استنوا لغايه 12 يبقى ساعه. ماشي. مع من جلوريا ذهبت للسينما؟ مع صوفيا. سكوندو بالنسبة لتيستو باولو يكون ممثل كانتانتي تريستي سبورتيفو. تختار انت ايه؟ فكر كده معايا. واد باولو كده ايه؟ لما راح يتفرج على الكورة، اولا هو مش ممثل ولا مغني، دول ما ينفعوش. تريستي ولا سبورتيفو؟ فكر كده معايا. طب يعني ايه تريستي؟ حزين. ايه اللي هيحزنه؟ ده كان مبسوط وما فرع كوره ماتش. يبقى اختار سبورتيفو، مش باولو اللي حزين اصلا. اللي كانوا تريستي الاثنين البنات، مش باولو اصلا. طيب ده بالنسبه للقطعه الثانيه. المواقف، نجي لك 3 مواقف زي دول كده بالظبط يا شباب في الامتحان، بنفس الطريقه بنفس السيستم بنفس كل حاجه. واندو انديكو لا اوري عندما بقول الموعد بتاع الانترنت بوينت بقول ايه؟ اول الانترنت بوينت بيفتح الساعه 9 صح. ايه تاني؟ اللي فيهم علامه استفهام ما تجيش جنبهم، ده كده كده. ليه؟ اصل ده انديكو مش كيدو. بقول لك الانترنت بوينت بيفتح من الساعه كذا لكذا، يبقى هم دول الاجابتين. طب تانية كيدو، يبقى اختار حاجه فيها علامه استفهام اللي فيها نقطه مالناش دعوه بيها. تمام. يقول لك ايه؟ الموعد بتاع المحل، مش اين المحل. يبقى في اي ساعه المحل هو المحل اللي بيفتح المسا، يبقى هما الاثنين دول. واندو اسبريمو ده معبر انشيرتيزا، عدم تاكيد. عدم تاكيد. بروبالمنتي من المحتمل، دايما بتيجي بروبالمنتي تخلي بالك منها. بروبالمنتي من المحتمل، خلي بالك منها. وبنس اوكي، مش محتاج اقرا الكلام. بروبالمنتي وبنس اوكي هم خلاص يبقوا موجودين قدامك، يبقى هم الاجابه. طيب تعال نشوف بعد كده بقى الامتحان.
الجراماتيكا 6 جمل زي دول كده بالظبط. تمام، حلو جدا. تعال نشوف. قال لك ايه؟ كيارا كوما تبقى تو صرف بريزنتي. تو بتاخد اي يبقى فاي من فعل فاضل، فاضل بمعنى يفعل. بتشكلتا وسيلة مواصلات. ان كن سو دول اللي تفكر فيهم. ان وكن وسو ده مالناش دعوه بيه وده مالناش دعوه بيه، وسو مش موجوده. فان ولا كن؟ هو هنا في اداه؟ لا، يبقى ان. عارف لو كان في اداه كنت اخترت كن. بس كده بس كده. طب تعال نشوف. فعل مصدر بس مش حروف جر بقى، عايز ايه؟ تصريف عادي. ستودنتي جمع صح وكما تبقى فوي. فوي بتاخد ايه؟ اتي يبقى دوفاتي. طب شوف اللي بعدها. ميديكو عند الدكتور. بيقول لك ايه؟ اليسيا يجب ان تذهب عند يبقى ضل، لان قلنا المهن تيجي بأداة. طب تعال نشوف تاني. بيبليوتيكا تبقى ان بس فيها وراها حرف الجر دي تبقى متحدده، يبقى تيجي بأداة تبقى نيلا. بس الموضوع سهل ازاي؟ اسهل درس هو حروف الجر. هنا ايرو وسيله مواصلات، بس وسيله مواصلات متحدده يبقى لازم تيجي بأداة. ايه اللي بيجي بأداة؟ سو او كن صح؟ يعني لو لقيت ان اشطب عليها ودي كده ما بتجيش مع وسيله المواصلات، وكن لازم معاها اداه، فدي مش تنفع. هو في غير دي اصلا؟ بص الاجابه جابت نفسها ازاي. ادي الجراماتيكا، الجمل تيجي كده اسهل حاجه. طيب الايميل اسهل حاجه الايميل ده بقى. سهل سهل بمعنى كلمه سهل. تعالى ندي نبذه مختصره عنه بسرعه كده. الايميل، بص عشان تعرف تحل الايميل ده لازم تفهمه كويس. هو ايه الايميل اصلا؟ قال لك الايميل دوت اعتبره رساله واتس. تمام، حلو جدا. يعني مثلا انت عايز تخش تسالني على ميعاد الحصه، اوكي، وانا مش مسجل رقمك، هتعمل ايه؟ مستر هو ميعاد الحصه الساعه كام؟ انا ولا اعرفك ولا ده اسلوبي تنفع، فهعمل عليك ايه؟ هعمل لك بلوك، صح؟ طب الصح ايه؟ صباح الخير يا سنيور، بمناسبه مثلا امتحان الشهر الحصه هتبقى امتى؟ انا فلان. ده اسلوب ينفع يترد عليك. يبقى اول حاجه تشاو سنيور، بمناسبه كذا، في سؤال بعد كده انا فلان، صح؟ طب انا شفت رسالتك هعمل ايه؟ هبتدي ان انا ارد عليك، صح؟ عشان ترد على الايميل بقى، الرد عليك ده هو دورك اللي انت هتعمله في الامتحان. عشان ترد لازم تبقى في 3 خطوات تخلي بالك منهم. اول خطوه تبديل الاسماء. انت كاتب تشاو سنيور، انا هرد عليك واقول لك تشاو سنيور؟ لا، يبقى اول خطوه تبديل الاسماء، ودي خطوه اللي مش هتكلم فيها ان كلكم بتعملوها وبتعملوش غيرها. تبديل الاسماء. 2، لو انا جيت سالتك سؤال وقلت لك هو انت رحت المدرسه النهارده؟ ايوه رحت، دي مش اجابه، هعمل عليها اكس واديك 0. ده ليه؟ ايوه رحت المدرسه النهارده، هي دي الاجابه، يبقى اجاوب اجابه كامله. 3، اراعي تصريف الفعل. يعني ايه؟ هو انت رحت المدرسه النهارده؟ ايوه انا، يبقى تو في السؤال بتتحول ايوه في الاجابه، وي في السؤال بتتحول نوي في الاجابه. طب نوي في السؤال لو لي لورو، قال لك بيفضلوا زي ما هم ما بيتغيروش. يعني ده سهم رايح جاي، ده سهم رايح ما يرجعش. نوي بتنزل نوي زي ما هي. تمام، ده مراعاة تصريف الفعل. يبقى عشان احل الايميل في 3 خطوات. اول خطوة تبديل الاسماء، 2 اجاوب اجابة كاملة، 3 مراعاة تصريف الفعل. تو بتتحول ايو وفوي تتحول نوي لي لورو يفضلوا زي ما هم. جميل جدا. انا عملت الكلام اللي انت قلت لي عليه ده، بس ولا فاهم السؤال بيقول ايه ولا عارف اجاوب اساسا، ده انا على الله خالص. هقول لك على طريقة تقفل بيها الايميل حتى لو مش عارف تترجم.
ايه حتى مش هترجم؟ بس خلي بالك ان ده مش صح. الصح اللي احنا قلنا عليه في المحاضرات اللي على المنصه، شرح التفصيلي طلعك طالب فاهم بتعمل ايه لثالثه ثانوي. طيب هعتبرك مش عارف تترجم حرف وعايز تحل السؤال بتاع الايميل، نعمل ايه؟ قال لك هو السؤال اللي هيجي لك ده حاجه من الاثنين اصلا، لا سؤال بدون اداه استفهام او باداه استفهام، صح؟ طب اعرف ازاي ان هو من غير اداه استفهام؟ ما انت حافظه. مش حافظ حاجه حبيبي، هتلاقيه بادئ بفعل. ماشي، اجاوب ازاي؟ ادي سؤال اهو بدون اداه استفهام، عايز اجاوب اعمل ايه؟ 3 خطوات مش اكتر. 3 خطوات. مش هتكلم على ترجمه، مش هتكلم على ترجمه. ماشي. اولا كده سؤال بمعنى هل، يبقى يجاوب اجابه يس او نو، خدناها في الانجليزي زمان قبل كده، صح؟ في الانجليش، صح؟ طيب بس انا في الايطالي بقول لك في الايميل اوعى تجاوب بنو، دايما اجاباتك سي، يس يعني، اللي هي عندنا اسمها سي. يبقى اول خطوه هتعملها هتنزل سي والكوما بتاعتها، تنزل سي والكوما بتاعتها. بعد ما تعمل الخطوه دي، الخطوه الثانيه قال لك في فعل هنا، في فعل هنا، في فعل هنا، هتنزله، بس خلي بالك ايه، مع مراعاه تصريف الفعل. تو بتتحول ايه، فوي تتحول نوي، تاني تو بتتحول ايه، فوي تتحول نوي، نوي ولي لورو يفضلوا زي ما هم. نزلت دي كده خطوتين. الخطوه الثالثه هنا في كلام، صح؟ نزله زي ما هو وحط النقطه، خدت الدرجه، شكرا ايميل بقى في جيبك. اذا كده خدت الدرجه. اتكلمت في ترجمه؟ لا. تعال نشوف هنا لو السؤال باداء. قال لك السؤال باداء، ادي الاداء اهي، وراها كلام، وراها كلام، اهو. اعمل ايه؟ قال لك هتجيب الكلام ده تحطه في الاول مع مراعاه تصريف الفعل. تو تتحول ايه، فوي يتحول نوي، تمام، نوي ولي ولي ولوري يفضلوا زي ما هم. وبعد كده ارد على الاداه. من اشهر الحاجات اللي هتجيلك كطالب تانية ثانوي، دوفي. دوفي معناها ايه؟ اين. صح. اجاوب اقول ايه؟ قال لك هتنزل ده، خلاص عرفنا الحته دي مع مراعاه تصريف الفعل، واكتب له على انترنت بوينت ان تشنترو، بس كده. حاجه من دول الاثنين صح. اكتب اروما اي مكان، بس انا بقول لك ركز على الانترنت بوينت، على الانترنت بوينت موجوده اصلا في الامتحان كده كده هتلاقيها، انقلها بس. ماشي. ايه تاني ممكن يجي لي؟ قال لك في سؤال ممكن اجيب لك اكي اورا او كواندو بمعنى متى. ده في الاول مع مراعاه تصريف الفعل، واكتب لي كده اللي اوتو، حط الدرجه. جاوبت. ممكن يسالني بطريقه تانية، ايه هي الاسئله؟ او ممكن اقول لك كي من، او مع من زي ما شفناها في القطعه من شويه. كي ده اسم شخص، حط اسم الشخص وبعد كده نزل الجمله مع مراعاه تصريف الفعل. لو كون كي نزل الاول وبعد كده حط كون فلان. صعبه؟ سهله جدا. ده كده في حته ان لو انت مش عارف تحل الايميل هتعرف تحله باختصار. طبعا احنا شرحنا شرح تفصيلي اكتر من كده بكتير، ومسكنا حاجات تفصيليه وقعدنا نديها اجابات على المنصه، بس انا النهارده ايه، انا من الاخر جاي اقول لك تقفل الامتحان، مش جاي اشرح شرح تفصيلي. طيب انا عملت كل الكلام الجميل اللي انت قلت لي عليه ده، ما عندكش حل تاني؟ يا حبيبي انا بقول لك انت داخل تقفل ازاي بعد كل الكلام الجميل اللي احنا قلناه ده؟ هديك كده كام سؤال خلي بالك منهم سريعا. يقول لك كي جوكا، يعني ايه كي جوكا؟ كي جوكا من يلعب. قول له ايه؟ جوكا الارجنتين اللي بتلعب. لما اجي اقول لك سو كوالي كانالي بوسيامو فيديري كويستا بارتيتا، خلي بالك من السؤال ده. السؤال ده مهم. بيقول لك على اي قناه نستطيع ايه مشاهده هذه المباراه. هقول له نستطيع ان احنا نشاهد هذه المباراه بعد كده ايه، بلاش سو القناه البون سبورت، اكتبها سو قناه تشينكو عشان تسهل عليك.
su canale 5. ماشي. يقول لك ايه؟ اكي اورا كومنشيا. اكي اورا هتفكر؟ لا، هنزل دي مع مراعاه تصريف الفعل، نزلتها واكتب قال لي اوتو بس خدت الدرجه. طب تعالوا نشوف السؤال اللي بعده. دوفي ابيتا دوفي ابيتا اليسيا. ما ينفعش اقول له في الانترنت بوينت. اللي بيقول لك دوفي ابيتا فلان ده يسكن، لازم اكتب اروما مثلا. دي ما ينفعش فيها الانترنت بوينت، بس ينفع عند تشينترو وسط المدينه. عشان كده قلت لك كتبتها لك لما جيت اتعامل اكتبها لك على لما جيت قلت دوفي في الشرح. فاقول ايه؟ ابيتا اروما مثلا، صح؟ ممكن ابيتا ان تشينترو، صح؟ اي ساعه. بس خلي بالك نوي بتنزل نوي، دي كانت غلطه في الملزمه. انديامو غلطه مطبعيه. انديامو تنزل زي ما هي. ده ليه؟ قال لي اوتو. طيب هنا بيقول لك كي كوزا بوسيامو فاري ده ليه؟ هنستطيع ان احنا نعمل ايه عندها؟ قالوا نستطيع ان احنا نفعل عندها ايه؟ جوكار، نلعب. بس كده. ده كده شويه اسئله. تعال نشوف اسئله تانية اكتر توضح لنا الموضوع. نكمل شوف الاسئله بتاعتنا اللي موجوده في الكتاب، اللي هو الايميل اصلا اللي احنا المفروض نحله مع بعض دلوقتي. في اسئله كتير اكتر من كده، بس تعال نحل مع بعض. اول خطوه بدل الاسماء، يبقى تشاو والاسم اللي تحت باولو. دي اول خطوه. بعد اذنك اكتب لي سالوتي هنا، هو ما تنساش عشان هتنقص عليها لو ما كتبتهاش ادم هو كاتبها. سالوتي مين؟ اليسيا. طيب ماشي. بيقول لك اوجي انديامو السينما، اليوم نذهب للسينما بالبصري لا سرعة لقضاء المساء. كيف يعني كون نوي؟ مين هيجي معانا؟ هقول ايه؟ بص ممكن اقولها ازاي؟ باولو. هقول باولو او دينو فيني كون نوي. دينو هيجي معانا. بس خدت النقطة. كل الأداة اسم شخص ونزلتها زي ما هي، يعني التصريف الفعلي زي ما هو تمام. اكي اورا، شوف الكلام، اكي اورا في اسهل من كده. هتكتب ايه؟ شي كونتريامو زي ما هي اهي، نقلها منه. شي ان كونتريامو اللي اوتو. صدق الايميل خلص. ايه ده بالسهولة دي؟ بس كده درجة نهائية. طيب بعدين الموضوع سهل كده خلاص. التيمة الجميلة اللي احنا مديناها لك وقلنا لك تنفع لأي تيمة، سيبها لك طبعا تحلها انت. جوفاني امانو انداري على الانترنت بوينت. الشباب يحبون ان يذهبون للانترنت بوينت. استخدم طبعا دي الساعات وبيعملوا ايه. اتكلمنا في الحتة دي قبل كده. الامتحان التاني بيقول لك تشاو ماريا، اهلا ماريا، اوجي الى دومينيكا اليوم يكون الاحد. باسو انا اقضي يومي كون امياي كامباني دي سكولا مع زملائي بتوع المدرسه. مين؟ اليسيا وجوليا ودينو، يبقوا 3. ماشي. وهي مين؟ ماريا. لما تينا في الصباح بنتقابل كونتريامو بنتقابل قال ديتشي على الساعه كام؟ 10. دافانتي اكازا 100. دافانتي اكازا 100. andiamo subito الى الانترنت بوينت، عشان نروح الانترنت بوينت. بالفرق نعمل سيرش على الشركه بير نعمل سيرش انا من الشك يعني على الواجب بتاع الانجليزي. اما تسجلنا في منتصف النهار، يعني الساعه كام؟ 12. يحصل ايه بقى؟ بنروح ناكل بيتزا في محل البيتزا القريب. البومريجو في المساء بنذهب مع بعض للسينما وبنشاهد فيلم جميل جديد بتاع مين؟ اورلاند بلوم، الممثل المشهور. دينو نون فياني، دينو ما بيجيش معانا السينما عشان بيفضل تورناري نرجع تاني للانترنت بوينت يلعب العاب الفيديو جوكا الاونلاين. سوبرياري السكوندو ليفلو، والليفل الثاني. انوي بياتشي، احنا بنحب او يعجبنا كتير الافلام وقضاء المساء
اول سؤال يقول لك ايه؟ كوستو ميل بارلا، الميل ده بيتكلم عن ايه؟ مدرسه، يوم بتاع كيارا، الانترنت بوينت، فيلم الجديد بتاع اورلاندو بلوم. اولا البنت اللي هي صاحبه القصه دي اللي هي قالت اسمها ايه؟ كيارا. ليه؟ لان هي تشاو ماريا مش سونو ماريا، ده ايميل. فيبقى اليوم بتاع كيارا، هي بتحكي قصتها، يبقى اختار الاجابه بتاعت اليوم بتاع كيارا. هنا كي كوزا فانو لي اميتشي، مش الشيء اللي يفعلوه الاصدقاء الصبح يعملوا ايه؟ قال لك الصبح بيعملوا سيرش على الفيديو جيم ولا بيذاكروا؟ لا بيذاكروا، بيسرشوا عشان خاطر يجي يعملوا واجب الانجليزي، بيذاكروا. طيب مين اللي هيشاهد الفيلم بتاع اورلاندو بلوم؟ مين؟ قال لك 3 بنات، بنتين 3 بنات، دينو و3 بنات. دينو، لا هو دينو مش هيتفرج على اورلاندو بلوم، ليه يا عم؟ بيرجع تاني يشوف الالعاب الفيديو جوكا، فكده هيبقى اي حد غير دينو. يبقى هما كام شخص اصلا؟ اليسيا وجوليا ودينو، صح؟ يبقى دول كام؟ بنتين. تشاو ماريا، هي ماريا بتبعت لها الايميل بس هي مش هتيجي، يبقى كام بنت بتروح؟ اليسيا وجوليا وكيارا، صح؟ بس في حاجه ايه؟ قال لك اني هما بيتقابلوا بيروحوا السينما في منتصف النهار، بيذهبوا بيروحوا ياكلوا وهكذا، وبعد كده في المساء بيروحوا ايه؟ السينما مع بعض ويتفرجوا على الفيلم بتاع اورلاندو بلوم. بس دينو بس اللي بيجيش، وهم كده 3 بنات، متاكد بس من المعلومه. يبقى فعلا 3 بنات، يبقى 3 رجعتسي. طب هذا في هذا الاحد دينو بيروح الانترنت كم مره؟ مرتين، مره معاهم الصبح ومره لوحده لما هم يروحوا السينما، يبقى دو فولت مرتين. القطعة الثانية ogni sabato i genitori di Dino، كل سابتو الوالدين بتوع دينو تورنانو يرجعون من العمل، من شغلهم يعني، mezzogiorno في منتصف النهار. In questo giorno، في هذا اليوم، لا فاميليا العيلة دي دينو بتاعت دينو باسا بتقضي سيمبري دائما لا سيراتا المساء فوري كازا خارج المنزل. دينو ديفي فينيري، دينو يجب ان ينهي الكومبتي الاول، الواجبات بتاعته بريما دي اوشيري بمعنى يخرج، يبقى عشان يعرف يخرج كون ايجنتوري مع الوالدين. كوستو السابتو، هذا السابتو لورو فان، هم يذهبون داي عند نوني الاجداد بير تشيناري عشان يتعشوا e vedere insieme una partita di calcio alla televisione، يتعشوا مع بعض ويشوفوا المباراة بتاعت كرة القدم على التلفزيون. دينو non piace il calcio، ما بيحبش كرة القدم اصلا. بيفضل ايه بقى؟ بريفيريتشي جوكاري، ان هو يلعب على الكمبيوتر اسكولتاري لا موسيقى، ويسمع الموسيقى. dopo la partita، بعد المباراة، tutti vanno al cinema، الكل راح السينما، ولكن دينو va all'internet point، ذهب الى الانترنت بوينت. vicino alla casa dei nonni، القريب من المنزل بتاع الاجداد، بيرجوكاري عشان يلعب فيديو جوكي. طيب اول سؤال هنا بيقول ايه؟ دي سوليتو، عادة العيلة بتقضي ايه؟ خارج المنزل، تنزل تقضي السبت بتاعها خارج المنزل. بريما دي اوشيري، عشان الاول قبل ما يخرج مع الوالدين، ديني يجب ان هو يعمل ايه؟ يخلص الواجبات بتاعته، يعني ستودياري يذاكر. طيب كي كوزا بريفيريتشي فار دينو نيل تيمبو ليبرو، دينو بيحب يعمل ايه في وقت الفراغ؟ يلعب في الانترنت بوينت، يلعب فيديو جوكا، يبقى جوكار يكون فيديو جوكي. طيب بعد كده السبت سيرا، السبت في مساء السبت العيله بتعمل ايه؟ تذهب، لا مش العمل، هم خلاص رجعوا من العمل خلاص. طيب بيروحوا الانترنت بوينت، العيله بتروح الانترنت بوينت اكيد لا. طب بتعمل ايه؟ الريستورانت، المطعم ولا السينما؟
بتروح السينما، لانه قال لك بعد ما خلصوا راحوا ايه؟ السينما. لكن ما قالكش راحوا المطعم، هم اتعشوا فين؟ في بيت الاجداد. يبقى هم عملوا ايه؟ قال لك السبت مساء السبت راحوا السينما، العيله راحت السينما، لكن دينو رجع تاني، او رجع بمعنى صح راح السايبر، لان هو ما بيحبش السينما، او عايز بيفضل اكتر الالعاب الفيديو جوكي. طيب بالنسبه للمواقف عندي كواندو انديكو لا اوراريو، عندما بقول موعد يبقى اي حاجه فيها علامه استفهام بنعمل عليها كده، لان انا بقول مش بسال. طيب ايرو بارتي ال دوي، الطائره ايه؟ هترحل الساعه 2 صح؟ تنفع. ايه تاني؟ هذا الطائرة ترحل الى روما، انا مالي راحلة فين؟ مش بتاعتي. يبقى الطائرة تصل خلال 100 ساعة، نصف ساعة. يبقى دول هما الإجابة. دوبيو معناها شك، يبقى ايه؟ بروبالمنتي او شيرتوكي اهي عندك. فورسي بقى، ربما باولو يلعب على الكمبيوتر في الانترنت بوينت، ده كده ايه؟ ربما فورسي، ربما يبقى تشيرتوكي وفورسي هما الاجابه. طب ايه تاني؟ هشوف الموقف الثالث، يقول لك كيدو لا اوراريو، بسال عن موعد، انا بسال عن موعد، يبقى اختار حاجه فيها علامه استفهام. عندي 3 فيهم علامه استفهام. اكي اورا طبعا بتسال عن موعد. بعد كده بيقول لك دينو هتذهب كومي فا، كيف تذهب الى العمل؟ انا ما اقولكش كيف، انا مالي، انا بسال عن ميعاد. يبقى دينو فاي ال لافورارو قال يا دينو انت بتروح الشغل الساعه 8؟ ده بسال عن موعد، يبقى رقم ايه. ادي المواقف بتاعت الامتحان. الجراماتيكا، 6 جمل بتوع الجراماتيكا. طبعا اسهل حاجه الجراماتيكا، يقول لك ايه؟ تياترو فيردي، لا كده تياترو اتحددت فتيجي مع بس باداه فتبقى ال، اصلا الاجابه واضحه قوي. طب هنا ان جروبو، اي كلمتين ما بينهم حرف الجر دي باخد على الاولاني، واللي بعد دي ماليش دعوه بيه. ان جروب مفرد مذكر بتتعامل معامله لوي ويلي، لوي ويلي تبقى انترا. بس كده. المجموعه بتاعت رجعتي شباب ان كلاسي في الفصل يدخلون الفصل الصباح الساعه 7 صباحا يعني. انوني تي باولو هنا بيقول لك نارد، دولة وبعدها حرف الجر دي متحددة هتاخد أداة صح؟ يبقى نيلا بصوا خلصت صح؟ أقول لك لا استنى بقى إيه؟ إنونيتي باولو، الأجداد بتوع باولو بيفانو. هو ده فينيري ولا لأ؟ قال لك لأ. ليه؟ فعل فينيري هو فينجو فياني فوليانو فوليتي فوليونو، يبقى ده بيجي من فعل يعيشون في شمال ايطاليا، يبقى مالوش علاقه صح. يبقى نيلا ابوستروف صح. بمسك كل حاجه هتفصص فيه، يبقى دي نيلا ابوستروف دي معناها شمال ايطاليا. معلومه ليك يعني. الساباتو سيرا جوليا فا سينما تبقى ليه؟ ان السينما كلمه مفرد مذكر، لان عندي قاعده بتقول اي كلمه تنتهي بالمقطع ما مفرد مذكر ما عدا ماما جمه كريمه، يبقى ديت مش ماما ولا جمه ولا كريمه، يبقى دي مفرد مذكر تبقى السينما. هنا الشيلولار بتاعي يكون زاينو في الشنطة، يبقى اختار نيلو. كويستا بورسا جانا ده اسم بني ادم صح؟ هذه الشنطة تكون بتاعة جانا، يبقى ديلا بتاعة حرف الجر دي للإضافة أو الملكية، يبقى ديلا. أقول له جانا ديت اسم بنت ما ينفعش آخد معاها أداة أصلا. امال الاجابه ايه؟ تبقى دي بتاعه جنة، ما ينفعش استخدم معاها اصلا اسم اسماء الاشخاص ما بيتحطش معاها اداه تعريف اصلا، خلي بالك. تمام كويس جدا. طيب الايميل ده حاجه سهله ولعبه صغنونه اصلا كتاكيتي خالص. ايه هي؟ اول حاجه بنبدل الاسماء، يبقى تشاو اسم الشخص اللي هناك ايه؟ باولو ونكتب تحت الواد دينو.
اوجي تشي انا بارتيتا. اليوم يوجد مباراة دي كالشيو بتاعت كرة قدم مولتي امبورتانتي، مهمة جدا او مهمة كتير. سو كوالي كانالي ايه لا بارتيتا، على اي قناة المباراة؟ هقول له ايه؟ لا بارتيتا اهي، لا بارتيتا المباراة تكون سو كانالي شينكو على القناة الخامسة. السؤال الثاني اكي اورا كومنتشيا، هقول له كومنتشيا تنزل زي ما هي اهي، كومنتشيا الي اوتو. خدت الدرجة. خلص الايميل، خلص الايميل. طيب هنا طبعا عرفناها بتاعت الشباب والانترنت، بنكتبها بتاعت التيمة كده. فينيتو الامتحان الاول والتاني علينا. عملنا ريفيجن بسرعه او بصوره اختصاريه، مش شرح للامانه لحروف الجر، لان الشرح زي ما قلت لك بيبقى طويل جدا. وانت شفت حصه حروف الجر كانت على المنصه عامله ازاي بتركاتها بافكارها، يعني كانت بتاخد وقت. فلميت لك كل الحاجات ديت عشان تعرف بس تحل في امتحان الشهر وتقفله باذن ربنا. توزيعة امتحان الشهر يا شباب، او امتحان الشهر هيجي ازاي؟ من المفترض ان امتحان الشهر هيجي كالاتي: هيجي لك 3 مواقف ب6 درجات، بعد كده 6 جمل جرامر ب6 درجات، و3 ايميل. مش هيجي قطع ولا تيمة، لا. او بمعنى اصح ده الاكثر انتشارا، ده النمط اللي هيبقى اكثر انتشارا. تمام يا شباب؟ فاطمئن، انت كده في الامان. ولكن انا كطلبتي انا بقول القطع كمان حليناها. فلو جالك قطع انت جاهز حبيبي، مبروك ادارتك تجيب لك قطع. بس انا بقول لك ده الاكثر شيوعا، ما بقولكش ان ده هيبقى ستاندر على الكل يعني. ولكن ممكن يقول لك تيمه حبيبي، انت واخد التيمه برضو ايه وجاهز ليها. فسواء جاب لك اي حاجه انت جاهز. طيب اقول لك على حاجه بقى. ايه؟ عامل لك سربرايز. ايه هي؟ عامل لك ملخص للايطالي كله. ايه للايطالي كله؟ يعني ايه؟ يعني تلت منهج الايطالي اللي هو الوحده الاولى، الجزء اللي حضرتك هتمتحن فيه بعد ما حلينا الحصه دي. بقول لك عامل لك الملخص ده في ورقه واحده ولن يخرج عنه الامتحان. هديه مني ليك، ماشي؟ مش هيخرج بره الامتحان باذن ربنا. هسيبه لك في ديسكريبشن PDF ورقه واحده 3، طبعها ذاكرها، قفل امتحانك 100. عايز شرح تفصيلي الكلام ده مش فاهم حاجه، هتلاقيه على المنصه. تمام؟ احضر واجهز، وكده كده هتقفل الامتحان. بس بقى طمني عليك عملت ايه في الامتحان، ما تنساش تطمني عليك. اقابلك على خير في المرات القادمه. تشاو.